السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه رأيكم نعمل غرزة سهلة جدا وجميلة وبدرجتين خيط نعملهم ان هما يمتزجوا يبقوا جنجا وبطريقة سهلة جدا وخطوات بسيطة جدا. انا دعاء محمد ودي قناة في عشق كروشيه، ويلا بينا نبتدي على طول. انا هنا مستخدمة ابرة مقاس 5 ومستخدمة لونين خيط من خيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس. هجيب الفتلتين بتوع اللونين وهشتغل بيهم مع بعض بان انا هلفهم عادي على صباعي وابتدي الشغل. هبتدي اول حاجة اعمل عقدة البداية وبعد كده اعمل عدد السلاسل اللي انا عايزاها، مش شرط عدد معين. لو في سكرفات او كفيات اعملوها على حسب المقاس اللي انتوا عايزينه. والغرزة دي ممكن تبقى صبياني او رجالي وممكن تبقى بناتي وسيداتي. بعد ما عملنا العدد اللي احنا عايزينه من السلاسل بنسيب اول غرزة سلسلة وبندخل في الغرزة التانية وبنعمل فيها غرزة حشو، وبعد كده بندخل في الغرزة اللي بعديها وبنعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها بنعمل غرزة حشو، وفي كل غرزة من غرز السلاسل ديت بنعمل فيها غرزة حشو. اهم حاجة واحنا بنشتغل نبقى متأكدين ان احنا بندخل الابرة في الغرزتين او الفتلتين بتوع الخيط بتوعنا وما ننساش اي فتلة منهم. هخلص السطر وبعد كده نشوف هنعمل ايه. بعد ما خلصنا اول سطر، السطر التاني والسطر التالت عبارة عن غرز حشو. بنرتفع في اول غرزة بغرزة سلسلة وبنلف الشغل وبندخل في كل غرزة من غرز السطر اللي فات ونشتغل فيها غرزة حشو. يبقى انا السطر التاني والسطر التالت عندي هشتغلهم غرز من الحشو. وانتي بتتفرجي على الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وكومنت وشير، ولو مش مشتركة في القناة دوسي على زر سبسكرايب عشان يوصلك كل اخبار القناة وكل جديد في عالم الكروشيه والهاند ميد. هكمل السطر التاني والتالت وبعد كده هنشوف السطر الرابع هنشتغل فيه ايه. كده انا خلصت السطر التالت بتاعي، عملنا كده 3 سطور من الحشو. السطر الرابع بتاعنا برتفع غرزة سلسلة وبلف الشغل بتاعي وهبتدي بقى اوريكم احنا هنشتغل ازاي في السطر ده. احنا هندخل في الغرزة بتاعتنا عادي وناخد سحبة خيط وندخل تحت الغرزة اللي هي بتاعت الصف الاول دوت وناخد سحبة خيط وندخل تحت الغرزة اللي بعديها وناخد سحبة خيط. يبقى احنا بناخد 3 سحبات خيط من الغرزة نفسها، من اسفل الغرزة بتاعت السطر دوت، من اسفل الغرزة بتاعت السطر اللي قبلها. نبتدي نشوف واحدة واحدة هنعمل ايه. اهي هدخل في الغرزة هنا واخد سحبة خيط وبعد كده ده اسفل الغرزة اهو، ادخل تاني واخد سحبة خيط واخلي الخيط يبقى مرتاح وامسك كده بصباعي الخيط وبنزل تحت السطر التاني واخد سحبة خيط واخليها مرتاحة. هيتكون عندنا 4 مجاميع للخيوط واقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة. بصوا بقى شكلها لذيذ ازاي. تاني هندخل في الغرزة نفسها وناخد سحبة خيط وبعد كده اسفل الغرزة اخد سحبة خيط تانية واسفل الغرزة بتاعة السطر التاني هاخد سحبة خيط تالتة، اخلي الخيط يبقى مرتاح كده واقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة. هوريها لكم مرة كمان. بدخل هنا في الغرزة ديت وبعد كده اسفل الغرزة بتاعة السطر اللي فات وبعدين اسفل الغرزة بتاعة السطر اللي قبليه. الخيط لازم يبقى مرتاح واقوم سحباهم كلهم مرة واحدة. هكمل السطر بالطريقة دي. وعلى فكرة الغرزة دي اسمها غرزة الكونو، غرزة جميلة جدا وانا عملتها قبل كده سادة. حبيت اوريها لكم ان انتوا لو مزجتوا فيها الالوان هتبقى شكلها شيك جدا زي ما انتوا شايفين كده، مديه شكل تحفة جدا في الشغل. وهوريها لكم برضو انا عاملاها بلون تاني، هوريها لكم بعد ما اخلص المجموعة او الايه الوحدة ديت. هخلص السطر بنفس الطريقة وبعد كده هنشوف السطور التكرار هتبقى عبارة عن ايه. وصلت كده لنهاية السطر واخر غرزة في السطر هعملها معاكم. بدخل برضو في اخر غرزة وبعد كده بنزل للسطر اللي تحتيها وبعد كده في السطر اللي تحتيها هنا، ولازم زي ما قلنا الخيط يبقى مرتاح
وبعد كده اقوم سحبة كل اللي على الابرة. تمام كده احنا خلصنا السطر الرابع. التكرار هيبقى السطور الجاية 4 سطور تكرار. اول حاجة بنعمل غرزة سلسلة، بنلف الشغل وبنشتغل غرز من الحشو العادية 3 سطور من غرز الحشو. يبقى احنا اول 3 سطور في التكرار بيبقوا 3 سطور من الحشو، والسطر الرابع بتبقى غرزة الكونو. انا هشتغل دلوقتي 3 سطور الحشو وبعد كده ارجع اراجع معاكم تاني غرزة الكونو. خلصت كده ال3 سطور بتوع الحشو بتاعنا. هنبتدي نرتفع غرزة سلسلة ونلف الشغل ونبتدي نكرر غرزة الكونو. بدخل في الغرزة دي واخد سحبة خيط وادخل في اسفل السطر واخد سحبة خيط تانية واخلي الخيط مرتاح، وادخل اسفل السطر اللي قبليه واخد سحبة خيط تالتة، يتكون 4 مجاميع خيوط على الابرة، اقوم سحباهم مع بعض مرة واحدة. طبعا عشان احنا شغالين بفتلتين خيط فبيبقوا عبارة عن 8 فتلات على الابرة. ادي اول سحبة، تاني سحبة، وتالت سحبة ب8 فتلات على الابرة، نقوم سحبنهم مرة واحدة. غرزة جميلة جدا وبتدي شكل جميل جدا ومتعددة الاستخدامات، ممكن تستخدموها في كل المشغولات بتاعة الكروشيه. هوريكم دلوقتي العينة اللي انا عاملاها باللون التاني، بس بعد ما اوريكم بس ايه كده بعد ما عملت ايه سطرين. بصوا شكلها شيك ازاي كده. هنا بعد ما عملت مجموعة من السطور باللون دوت، وده بقى حاجة كده اخر شياكة بعد ما عملتها بدرجتين لونين هادين زي ما انتوا شايفين. حاجة كده شيك جدا والنتيجة بتاعتها رائعة. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. ما تنسوش زي ما قلت لكم تعملوا لايك وكومنت وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.